في حالات اكتئاب كتير، الناس بتتنرفز كتير، الناس بقى خلقها ضيق. اي حد ممكن يروح الجيم ويتمرن ويشيل حديد. اللي بيلعب بطولة ده بيبقى قوي هنا مش قوي هنا. ناس كتير قوية هنا بتروح الجيم وبتشيل وبتاع، جسمك بيقول لك خلاص مش قادر، بس عقلك بيقول لا بوش. السلام عليكم، ازيك شباب؟ الاخبار معاكم سام سموي. حلقة النهارده فيزيكال هيلث، يعني القوة الجسدية، العضلات، ان انا ارفع اثقال وكده. والمنتال هيلث، ان انا اكون قوي هنا. ولعبة كان الاجسام محتاجه انت تبقى قوي في الاثنين مش واحده. انا عملت دراسات كتير عن الموضوع ده، وفي امريكا كنت عامل دراسه اصلا عن الفيزيكال هيلث وعلاقته بالمنتال هيلث. يعني لو انا بلعب رياضه، صحتي الذهنيه مش صحتي الجسديه بتبقى عامله ازاي. يعني انا دلوقتي بعمل رياضه، صحتي الجسديه هتبقى افضل، هيبقى في دورة دموية أحسن، هيبقى في حرق أحسن، هيبقى دهون أقل، عضلات أكتر، فصحتي كوليسترول أقل، شعري هيبقى أحسن، جلدي هيبقى أحسن، ضوافري هتبقى أحسن، لأنه كل ده بيوصل له دم وبيوصل له تغذية، وطبعا باكل كويس فصحة جسمي بتبقى أحسن. ولكن اللي أنا عايز أتكلم فيه النهاردة صحة عقلي. يعني في حالات اكتئاب كتير، الناس بتتنرفز كتير، الناس بقى خلقها ضيق، ما عندهاش صبر والى اخره. كل ده منتال هيلث. امتى ادرب بقى، اعكس وادرب المنتال هيلث في بودي بيلدينج؟ هو الدايت بيسكلي يعني. ودي اصلا كلمه قالها لي مدربي يعني جورج فرح، قال لي برو، اي حد ممكن يروح الجيم ويتمرن ويشيل حديد. اللي بيلعب بطولة ده بيبقى قوي هنا مش قوي هنا. يعني ناس كتير قوية هنا بتروح الجيم وبتشيل وبتاع. هو بص، خلي بالك برضو انت عشان تبقى قوي في الجيم برضو الى حد ما لازم تبقى قوي منتلي، لانه جسمك بيقول لك خلاص مش قادر، بس عقلك بيقول لا بوش، زق، هتقدر تكسر الوزن ده، هتقدر تكسر التكرار ده والى اخره. بس ده ساعة في اليوم او نص ساعة في اليوم. هو صعب وكل حاجة، بس تتعود عليه يعني. وساعات you can get away، يعني ساعات مش لازم اوصل لفشل عضلي، ممكن اعمل بامب بس، اعمل دروب سيت، سوبر سيت الى اخره، يعني تشالنج ماي سيلف بطريقة مختلفة. بس الصعب جدا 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 هو بقية اليوم، ان انا التزم بدايت اليوم كله، وابقى قاعد حواليا ناس بتاكل كل حاجة وانا حارم نفسي يعني. والله يعني انا في الموقف ده دلوقتي يعني، ومخي بقى عمال يلعب معايا بقى، يجيبني يمين وشمال. يا عم ملوخيه ورز، يا عم اسمه ايه ده، محشي ورق عنب عادي، مش عارف ايه. طب تلعب بطوله ليه ما انت لعبت، مش عارف ايه. طب اعمل ايه؟ ما تعملش حاجه، غرفه 60 داهيه. طب ما تاكل شويه مش هيحصل حاجه، نفسك في كذا، طب يعني هتبلع الاكل ميه بس. فده تشالنج بقى طول اليوم. عشان كده انك تلعب بطولة كمال الاجسام هو انا بالنسبة لي اصعب حاجة المنتال هيلث. يعني ان انت تبقى قوي جدا طول اليوم ومتماسك وعندك كوميتمنت، التزام واستمرارية قوية جدا، وصعب اي حد يأثر عليك. عارف مثلا انت مدخنش وقاعد كله بيدخن حواليك، فانت مثلا تمتنع انه يبقى اصحاب السوء، او انه في حد بيعمل حاجة ضارة تأثر عليا فأضعف وأعمل زيها. نفس الكلام الأكل، بس الأكل أصعب بكتير جدا طبعا، لأنه أنت اوريدي مجرب ده، واوريدي عارف حلاوته، واوريدي ضايق طعمه، وطول الوقت بقى وفي كل حتة، وطول ما أنت ماشي، وفي السوبر ماركت وفي المطاعم والمول فإتس فيري تشالنجينج، صعب جدا إن أنت تفضل متماسك. عشان كده يفضل لو هتحضر او حاجة خد وقتك، عشان في النص تاخد يوم فري، يوم تشيت ميل، يوم مش عارف ايه. ما تضغطش نفسك قوي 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 في فترة قصيرة قوي فتتجنن يعني. ومع الوقت بقى توصل ليفل احترافي زي بقى مثلا سهيب ولا حاجة، وبياكل كلين طول اليوم ده طول السنة يعني. فهو دي حاجة سهلة بالنسبة له، مش اوبشن اصلا او حاجة يفكر فيها او تشالنج، لانه خلاص انا هدفي لاعب كمال الاجسام. فانا طول السنه باكل بس عارف باكل ايه وقد ايه وليه وعشان ايه، وعارف ان انا لو ضعفت باخد حاجه مؤقته، وما بسيبش نفسي اقع بقى واتسحل واكل فاست فود وابوظ الدنيا وبعدين ارجع. يبقى في بالانس يعني. فهو طبعا البالانس دايما احسن حاجه، ولكن اي حد بيلعب بطولة لازم تحترمه، عشان انت عارف انه هو منتلي قوي جدا يعني. كان قادر يستحمل ويحرم نفسه
من حاجات كتير جدا لمدة طويلة جدا عشان يوصل الشكل ده. فنرجع واقول اي حد ممكن يتمرن، بس مش اي حد ممكن يعمل دايت. اي حد ممكن يعمل رياضة بس مش اي حد يعرف يواصل دايت قاسي او حتى غير قاسي لمدة طويلة يعني. فدي عشان كده هي من اصعب رياضات في العالم، لانه معظم الرياضات الى حد ما ليها وقت في اليوم وبتخلص. كمال اجسام طول اليوم، لانه نومك مهم، صحيانك مهم، الكارديو مهم، التمرين مهم، والاكل والشرب اللي بتعمله طول اليوم مهم. اما في رياضات تانية ممكن اتمرن تمرين قوي جدا وبعد كده اكل بقى اللي انا، مع انه غلط يعني. هو مفيش، بص، انت عشان اصلا تبقى توب كواليتي في اي رياضة في العالم لازم تمشي على دايت معين، ولازم لو انت محترف يبقى معاك دكتور تغذية او نيوتريشنست زي اللي احنا بنعمله في شركتنا، ان احنا بنعمل لك نظام غذائي يناسب هدفك. ايه هدفك بقى؟ والله انا عايز اخس، عايز ازيد، عايز العب سباحة، عايز العب كورة، عايز العب بوكسينج، عندي ماتش كورة، ماتش بوكسينج، ماتش بادل، عندي سباحة، تنس، ايا كان. لازم اعمل لك جدول اكل يناسب ده، يخلي عضلاتك للتمرين ده بالطريقه دي قوي. الانرجي يعني في ناس بيبقى عندهم ماتش تاني يوم، بس ماتش مثلا MMA، سباحه، دول مثلا مش بديهم بس كارب لودنج زي كمال الاجسام، بيبقى فيه فات لودنج عشان يبقى عنده دهون صحيه كتير في جسمه، فيقدر يعمل الرياضه دي لمده طويله من غير ما يتعب وما يعتمدش على الكاربس، لانه الكاربس سريعه بتخش وتطلع اسرع من الدهون. ولكن لو واحد مثلا عايز ماراثون او عايز يجري مثلا مدة طويلة جدا والى اخره، لازم يبقى ليه نظام غذائي معين يخليه خفيف مش تقيل، وفي نفس الوقت عنده طاقة لمدة اطول. فكل رياضة وكل هدف وكل طريق ليه نظام تغذية معين، ولكن اي حاجة لازم يبقى ليها نظام تغذية. مفيش حاجة على الله كده، ولو على الله مش هتوصل يعني. لو انت عايز تبقى محترف جدا في اي رياضة زي الكورة مثلا لازم تمشي على نظام غذائي معين. ولو عايزني انا اساعدك، شركتنا من اكبر الشركات اللي بتعمل ده في الوطن العربي. بعت لي اونلاين تريننج، هنتواصل معاك وهنشوف ايه هدفك وهنشوف ايه المشوار، يومك عامل ازاي، نوع التمرين ايه الاكل اللي هيبقى مناسب ليك، ايه الاكل اللي انت بتحبه عشان نحطه في الدايت، وايه الاكل اللي مش هيبقى مناسب ليك. وعلى فكرة كل واحد غير يعني، ممكن يبقوا 2 بيلعبوا كورة بس ده بطنه بتتحسس من البيض وده لا، ده اللحمة بيهضمها تمام، ده لا. فمش شرط نفس الرياضة يبقى نفس الاكل نفس الروتين. في واحد وزنه زيادة شوية فمدخله مثلا كارديو، واحد العكس وزنه خفيف قوي فممكن ندخله تمارين مقاومة مع الرياضة اللي بيلعبها عشان يقوي عضلاته أو يكبرها، والعكس لو واحد عايز يصغر حاجة معينة. فاحنا بيسكلي ارتست يعني، بنقعد نقلل عضلات نزود عضلات، نقلل دهون نزود دهون، ندي طاقة والى اخره على حسب هدف كل واحد. اتمنى الحلقه دي تكون فادتكم. ما تنساش تعمل سبسكرايب لان احنا بننزل حلقات كتير عن توبكس كتير، فعشان ما يفوتكش حاجه دايما اعمل سبسكرايب عشان تشوف اي حلقه تظهر لك. ولو عندك اسئله معينه اكتبها في الكومنتس، في الاول وفي الاخر احنا بنختار التوبكس من الكومنتس او الاكتر كومنتس، او لو كومنت ناس كتير دايس عليه لايك فبنعرف انه السؤال ده مهم وناس كتير عايزه تعرفه، بقوم انا طالع ومتكلم فيه عشان احاول افيدكم يعني. فطبعا كل صفحاتنا بنفس الاسم سام سموي، تابعهم. هيبقى في صفحات عليها شورتس فبتاخد معلومات سريعة، وصفحات لونجز زي اليوتيوب عشان يبقى فيها شرح اكتر. ولو عايز تتمرن معانا وعايزنا نعمل لك نظام غذائي ابعت لي اونلاين تريننج وهنتواصل ونشوف ايه احسن طريق واسرع طريق وانسب طريق ليك. كان معاكم سام سموي. Age is just a number. be strong physically ومنتلي عشان تعيش سعيد وتعيش هادي، لأنه لو أنت مش قوي هنا أي حاجة هتأثر عليك ومش هتعرف تواصل حياتك وتتطور فيها. وعشان كده الرياضة مهمة جدا وبتعلمك الديسيبلين، الالتزام.
فجربها ومش هتندم، واحنا معاك عشان نساعدك تاخد الخطوات صح وتحبها وتعملها صح. كان معاك وسام سموي and we are out.